السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أصدقائي ومتابعيني أهلا بكم. معكم محمد فرج، صاحب قناة منوعات حصرية وعصرية. القناة إن شاء الله هنتكلم فيها على بعض الفيديوهات المتنوعة، وحضراتكم هنتكلم فيها بالأخص عن صناعة الموبيليات أو صناعة الكراسي السفرة أو المصنوعات الخشبية بشكل عام. فإن شاء الله هنتعرف مع بعض على بعض الأمور اللي هي تخص صناعة الموبيليات. طبعا حضراتكم اللي أنا بعمله ده كرسي تواليت أو كرسي التسريح، وده طبعا معروف في كل بيت اللي هو بيبقى مع التسريح. فده طبعا أنا بجمعه دلوقتي. فطبعا دي مرحلة من ضمن آلاف المراحل أو مئات المراحل اللي هي بتتعمل لما بيجي الخشب خام. فإن شاء الله هنستعرض معاكم في القناة بعض هذه الحاجات. وفضلا ادعمونا في القناة حضراتكم. انا كان عندي قناة باسم منوعات ابو الزياد، القناة كان بقالها سنتين وكانت مستوفية الشروط وفيها حوالي 3400 مشترك، وكان فيها يعني الحمد لله فيديوهات كتير حوالي من 750 فيديو. فطبعا انا بعتها للمراجعة، وباختصار يعني ما حصلش نصيب والحساب الجيميل اتعلق، وبعت رسلتهم فطبعا تم الرد. ففتحت قناة جديدة. اتمنى يا رب ان انتوا تدعمونا وتتابعوا معانا فيديوهاتنا اللي هننزلها جديدة اول باول. حضراتكم زي ما قلنا هنتكلم فيها عن بعض المصنوعات اللي هي الخشبية، سواء صناعة الموبيليا او اي صناعة تخص الاخشاب. وهنتكلم فيها برضو على بعض الفيديوهات المتنوعة، الفيديوهات الاخبارية، الفيديوهات الترفيهية. يعني هنعمل فيها ان شاء الله شغل كويس ان شاء الله. اتمنى يا رب اللي هي تنال اعجابكم، وفضلا تدعمونا بالاشتراك في القناة. اشكركم وكل عام وحضراتكم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.